السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة او ماسك خاص بتبييض القدمين او اليدين، خاصة القدمين. كي كتعرفوا دابا فصل الصيف وكنبغوا نلبسوا صنيدلات وكيتحرقوا لينا رجيلاتنا مع الشمس. هاد الوصفة خاصة لازالة حروق الشمس وتبييض القدمين. بالنسبة للمكونات، عندي معلقه كبيرة ديال الصابون البلدي، عندي معلقه ديال التحميره او البابريكا، خمارة خاصة بالحلويات، وعندي عصير من الحامضه. كنخلط العناصر هكا كاملة مع بعضياتها وكنبقى نخلط مزيان حتى كينسجموا ليا مع بعضياتهم. ضروري يتخلطوا مزيان تيولوا بحال شكل كريم بحال هاد الطريقة. ومن الاحسن يحتفظ بهم شي نص ساعة ولا ساعة بحال هكاك، على بين ما يختمر هذاك الخليط وتيطلق دوك المكونات تيطلقوا في بعضياتهم عاد فاش نستعملوها. بالنسبة لهذا المقدار انا تنديروا ليديا ورجليا بجوج، تن appliquer يه على رجليا وتن appliquer يه على ايديا، وكنخليه تقريبا واحد الساعة. بالنسبة لرجليا هكا تنديرو على رجلي وتندير ليه ميكا وتنخليه تنسدو بميكا وتنزيد ندير عليهم تقاشر وتنخليه هكا واحد الساعة ولا ساعتين. صافي بحال هكا كنتو كتشقاو ديروهم وصافي سيروا تشقاو وخلوهم تقريبا تتقاديو عاد فاش غسلوهم. اليدين حتى هما هكا كن appliquer هم على يديا ونخليهم حتى تينشفوا مزيان عاد فاش كنغسل يدي. صافي من بعد ما كنغسلهم كندير واحد ال gommage. هاد ال gommage زوين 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 بزاف، انا تنديرو تقريبا روتين كنديرو 3 مرات في السيمانة، ماشي بالضرورة نكون دايرة déjà شي ماسك. المهم تنديرو غير باش hydrater به يديا وكنديرو حتى لرجليا. زوين هاد ال gommage زوين. بالنسبة للمكونات ديال هاد ال gommage، المهم كمية انا غادي نديرها غنستعملها ليديا ورجليا بجوج. تندير 3 معالق كبار ديال السنيده، 2 معالق ديال زيت الزيتون، يكونوا معالق يكونوا كبار. عندي هنايا معلقه ديال القرفه وعندي العصير ديال الحامض. صافي كي كتشوفوا كنخلط العناصر بحال هكا وغادي نزيد عليهم bain douche. المهم نتوما تستعملوا اي bain douche متوفر عندكم، الا ما كانش bain douche ما متوفرش عندكم تقدروا تستعملوا شوية من شامبوان عادي كيف ما كان. المهم شي حاجة بحال كتزيدوها وصافي. انا كنزيد هنايا كنزيد bain douche بحال هكا. صافي كنخلط هاد ال gommage بهاد الطريقة، كنخلطو حتى كيولي القوام ديالو بحال هكا. صافي وتن gommer به يديا. بالنسبة لهاد ال gommage ديال القرفه زوين وعنده فوائد زوينة على البشرة. كي كتشوفوا صافي تنحط على اليدين ديالي وكنبقى ن gommer هم بهاد الطريقة بشكل دائري، تن gommer يدي مزيان. المهم هاد ال gommage غادي نديرو ليدي وغادي نديرو حتى لرجلي من بعد ما تنغسلهم من الماسك مباشرة كندير لهاد ال gommage وصافي. كي كتشوفوا النتيجة هانتوما غادي تشوفوا النتيجة كيف دايرة. وها هي النتيجة ديال الماسك. شفتوا كاين فرق كبير، كيبيض زوين هذا الماسك اللي شاركت معكم، غير جربوه كيبيض. وصافي هذاك ال gommage حتى هو كيعطي واحد النعومه لليدين زوينة. مباشرة من ورا ال gommage كديروا اي مرطب عندكم. انا عندي هذا المرطب ديال هاد ال hydratation ديال البشرة كنديروا الوجه من الليل زوين، هو خاص الوجه واليدين بجوج. كيبيض وفي نفس الوقت كيعطي واحد الترطيب واحد l'éclat زوينة للبشره ديالكم. انا كنستعملو في الليل من ورا ما كنغسل وجهي باي غسول تقدروا تغسلوا به وجهكم، وكنديرو في الليل. وكنديرو حتى اليديه كيرطب وكيعطي واحد التبييض زوين. صافي بالنسبة للرجلين ديالي ها همايا كنترطبوا باي كريم متوفر عندكم من ورا ال gommage ضروري. وهذه هي النتيجة، راه كاين فرق صراحة، كاين فرق كبير. هاد الوصفة زوينة كنصح البنات يجربوها، داوموا عليها. بالنسبة لهاد الماسك ديروا مرة في السيمانة ولا جوج، راه غادي يعطيكم فرق.